bonjour. Bonjour, est-ce que c'est bien Madame Dupont? Vous avez un petit instant à m'accorder? Je vous dérange pas, j'espère. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد اللي باغي نهضر معكم فيه على موضوع مراكز الاتصال او ما يسمى ب لي سونتر دابيل. شنو اللي خلاني نختار هذا الموضوع هذا بالضبط هذا المره؟ هو واحد الكم الهائل ديال التساؤلات اللي كتجيني سواء في الواتساب ولا في ميسنجر او لا في التليفون. كاينين الشباب اللي تعيطوا ليا نيشان بحكم انهم عندهم واحد لا كيوريوزيتي لهذا الدومين هذا، بحكم انهم باغيين يخدموا في هذا الدومين هذا، غير هو ما عندهمش اسي دانفورماسيون يعني باش انهم يمشيو يخدموا في هذا لو دومين. بون الاسئله اللي غادي نحاول نجاوبكم عليها في هذا لا فيديو ولا في الفيديوهات الجايين، باسكو جو سوي سيغ سيغتان كو ما غاديش تكفيني 10 دقائق ولا 15 دقيقه باش نهضر معكم في هذا لو سوجي. غير هو غادي نحاول نقسم التساؤلات ديالكم على واحد 3 ولا 4 الفيديوهات. المهم باغي نبدا بالسؤال المهم اللي باغيكم تعرفوه كاملين واللي خصو يعرفوا الصراحه كلشي، هو بعدا المفهوم ديال ان سونتر دابيل. اشنا هو ان سونتر دابيل؟ فهمت اشنو الفكره يعني النمطيه السائده؟ ان سونتر دابيل هو واحد الانسان شاد واحد الكاسك وتيهضر، ولكن او فون دو سكيل دي وسط ديك الهضره ديالو اشنو كاين وسط ديك الهضره ديالو؟ راه كاين ان ميتيي، كاينه واحد المهنه. يعني داك اللي خدام في لو سونتر دابيل ماشي غير تيهضر فرونسي، لا لونغ باش تيهضر ما هي الا وسيله باش كيأدي هذيك الوظيفه ولا هذيك الخدمه اللي تعطاتو في هذا لو بوست داخل ان سونتر دابيل. تري بيان، انا غادي نحاول نبسطها مزيان. السؤال ولا الحاجه اللي كنرفدوا ليها حنا الهم باش نمشي نخدم دون ان سونتر دابيل هي واش كنهضر فرونسي، واش كنهضر اونغلي ولا ما كنهضرش. هذا هو السؤال الرئيسي اللي كيسولوني الشباب. ديما تقول لي عافاك واش النيفو ديالي واش كيخول ليا انني نخدم دون ان سونتر دابيل. تري بيان، تبع معايا هذا الاخر غادي تفهم. لي زاجون اللي خدامين دايرين بلي كاسك عندهم ان ميتيي افير، عندهم اون فونكسيون افير. اشنا هي؟ في الحياه ديالنا الواقعيه عندنا واحد المجموعه من المهن، غادي نختاروا من هاد المهن هادو جوج. نعطيكم مهنه ديال لو ريباراتور دو تليفون، يعني هذاك اللي كيصاوب التليفونات، وغنعطيكم المهنه ديال نمشي معكم بعيد ديال ان افوكا ولا ان جوريست، واحد العدل. داكوغ، انا مثلا فاش كتكون عندي واحد لا بروسيدور جوريديك اسويفر ولا واحد اش كيقولوها بالعربيه واحد المسطره قانونيه نتبعها باش نبيع واحد الطا ولا باش نشري واحد الطوموبيل ولا باش ندير واحد القضيه من القضايا اللي نقدر نطيح فيها في حياتي، اشنو كيخصني بحكم انا مواطن عادي ما تنعرفش القانون؟ دونك كنمشي عند ان جوريست، كنمشي عند واحد المحامي ولا واحد العادل هو اللي كيشرح لي هذيك لا بروسيدور اسويفر. تري بيان، حنا قلنا في الواقع كنخرج من داري كنهز طوموبيلتي ولا كنمشي على رجلي وكنديبلاصي عند واحد العدول ولا عند واحد المحامي باش كيشرح لي انايا وتنخلصو هكا. لا ميم شوز كاين في ان سونتر دابيل. كيفاش؟ دون ان سونتر دابيل كاين واحد لاجون كي بارل فرونسي كي مي ان كاسك، ولكن الداخل ديال داك لو فرونسي والداخل ديال داك لو كاسك كاين ان جوريست. سي كوا ان جوريست؟ كاين اون بيرسون مثلا اللي عنده بيتيتر ان ديبلوم في القانون، مثلا عنده مثلا فاش الا بغيت نهضر على هذا الدومين هذا بالضبط ديال لا بروتيكسيون جوريديك تلقى بزاف ديال الدراري اللي قاريين القانون ولا عندهم دي ليسونس في الدروا فرونسي. داكوغ، دونك تيجاوبوا على التساؤلات ديال الناس اللي بيان سور تيهز تليفونو تيعيط وي بونجور عندي تال بروبليم وتال بروبليم، وهذاك لو جوريست كيجاوبك تيعطيك المعلومات اللي بغيتي، وبيان سور كتخلصوا سوا بلا كارت بونكير سوا بان غيب باش كيدوز لك ان بريليفمون بونكير انسي دو سويت. مول التليفونات هو تيخسر ليا التليفون ديالي بيتيتر يتبلوكا ليا على الواتساب ولا الفيسبوك ولا شي بحال هكا، تنهز تليفوني عاوتاني وتنمشي في الشمس وتنجي وتنمشي نقلب على المعلم باش كيصاوبوا ليا. تري بيان، في سونتر دابيل كاين واحد لو تكنيسيان تا هو دا جالس في البيرو ديالو وداير ان كاسك. علاش لو كاسك؟ هذاك الصوره النمطيه اللي كاينه على لو كاسك ماشي حيت ما كاينش التليفون، لا، فاش كندير انا ان كاسك اليدين ديالي تيبقاو ليبر باش كنقدر نخدم بهم في الكلافيي، باش كنقدر يعني نمانيبيلي بهم في لي دوسيي دي كليون.
ainsi de suite. أما اللغة ما هي إلا وسيلة un moyen d'exercer هذاك le métier. D'accord. Donc شرحت دابا واقيلا لو سونتر دابيل، عطيت جوج مهن، اي مهنه كتخيلوها كاينه في الواقع ليكيفالون ديالها كاين في لو سونتر دابيل. غير هذاك خارج للشمس وتيجي وخدام وتيجي انسي دو سويت، هذاك جالس دون ان بيرو وكيقضي للناس الاغراض ديالهم بار تيليفون وتيخلصوا بيان سور الشركه حتى هي بدورها اللي كتخلص هذاك لاجون. داكوغ. وهكا تتم العمليه، وهذا هو المفهوم ديال ان سونتر دابيل. كيفاش خصني ندير باش نخدم في سونتر دابيل؟ اشنا هما يعني الحوايج اللي مطلوبه مني باش نقدر نخدم في سونتر دابيل؟ شحال كنتخلص ولا شحال كيتخلص هذاك اللي خدام في سونتر دابيل؟ اشنا هي لا بوسيبيليتي ديفولوسيون اللي كاينه في لو سونتر دابيل؟ و بيان سور لي سونتر دو ريكروتمون اللي عاطينكم هذيك الصوره النمطيه السلبيه على لي سونتر دابيل. حتى هذا الموضوع هذا غادي نحاول نهضر عليه في الفيديوهات الجايه. دونك كما قلت لكم اللي عنده شي تساؤل في هذا الدومين هذا، اللي عنده شي بيرتورباسيون ما هياش، يخليها لنا في كومونتير. بيان سور تعجبني الحال فاش كنكون تلقى في الكومونتير ديالكم، وتعجبني الحال اكثر فاش كنلقى يعني شي سؤال اللي عندي الجواب ديالو. وما تنساوش الا كنتي جديد واول مره تتفرج فيا انك راه كاينه واحد لاكلوش، ها هي كاينه هنايا فيها ابوني، كليكي عليها. ديك لاكلوش حتى هي حركها باش اي حاجه درناها جديده توصلك. وبيان سور ما تنساش تبارطاجي لا فيديو مع صحابك على وسائل التواصل الاجتماعي، سورتو ان هاد لا فيديو هادي تتناول واحد الموضوع اللي كيهم دابا بزاف ديال الشباب، سورتو كو سي لي فاكونس. دونك كلشي باغي يمشي يخدم في لي سونتر دابيل. دونك انا جو سوي ا فوتر اونتيير ديسبوزيسيون باش انني نعطيكم اجوبه انطلاقا من واحد التجربه الشخصيه ديالي في هذا الدومين هذا اللي كانت ديال 7 سنين. والحاجه المهمه هي اللي باغي نديرها في لا فيديو غتكون يعني تنشرح شنو هو سونتر دابيل، شنو هما الحوايج. غادي نهضر عاوتاني على لونتروتيان ولا شنو هما الحوايج اللي خصني ندير قبل ما نمشي ندوز ان اونتروتيان دون ان سونتر دابيل.